اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد. حبايبي الغاليين في كل مكان، اخباركم ايه؟ ان شاء الله يا رب تكونوا في اتم صحه واحسن حال. فيديو جديد النهارده ان شاء الله يعجبكم وينور رضاكم، واتمنى منك لو عجبك الفيديو ما تحرمنيش من لمسه ايدك الحلوه على اللايك تشجيعا منك ليا. ولو انت اول مره تزوري قناتي، انا ام لينا ودي قناتي قناه ست بيت لهلوبه. يا ريت تنوريني باشتراكك في القناه من كلمة اشتراك اللي تحت الفيديو، فعلي زر الجرس واضغطي على كلمة الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك بإشعار يا ست الكل. النهاردة بقى يوم جديد وفيديو جديد، يلا نقول يا بركة بسم الله ونبدأ يومنا ورتلنا النهاردة ونشوف فيه ايه. زي ما انتم شايفين كده انا بدأت يومي طبعا ان انا اودي لينا المدرسة. انا كنت صاحية في الحقيقة اليوم ده من بدري جدا لان كان ورايا مشوار دلوقتي هقول لكم عليه. فقمت كده طبعا وديت لينا المدرسة. زي ما قلت لكم المدرسة ما بيني وما بينها بصوا يا دوبك هي 5 دقايق المدرسة بتاعت لينا. انا عاوزة اقول لكم ان انا طبعا زي ما انتم عارفين ان انا شقتي على الطريق او على شارع عمومي، فكل المدارس الصراحة بتفوت من قدامي هنا، يعني المدرسة الابتدائي والمدرسة الاعدادي والمدرسة الثانوي ما بيني وما بينهم بصوا يا دوبك 10 دقايق. واخدانا بقى فين وراحة فين يا ام لينا النهاردة؟ الحقيقة النهاردة راح اعمل العملية بتاعت غزل بنتي. زي ما انتم عارفين طبعا غزل بيطلع لها اكياس دهنية في عينيها، وانا طبعا الناس اللي متابعاني من زمان عارفين ان انا السنه اللي فاتت كنت عامله لها عمليه في عينيها الاتنين. فالحقيقه بقى ده النهارده كان اليوم اللي كان متحدد لي فيه العمليه. زي ما انتم شايفين كده طبعا انا كنت عامله حسابي في غدا طبعا قبل ما امشي، لان طبعا لينا بتيجي من المدرسه وانا طبعا بكون طول النهار مع غزل في المستشفى، فلازم بكون عامله حسابي في غدا. في الحقيقه بقى كده زي ما انتم شايفين كنت عامله محشي وكنت عامله بقى الديك البلدي ده. و في الحقيقه انا ما كنتش بصوا كنت جايبه الكوسه والبتنجان، ما كنتش عامله حسابي المحشي خالص. بس قبلها بيوم كده وانا ببص في التلاجة الصراحة عارفة ان الكوسة والبتنجان لو فضلوا اكتر من كده هيبوظوا، والصراحة استخسرتهم قلت حرام يعني ان هم يبوظوا ويترموا. وانا عارفة كمان ان انا بعد العملية ب3 4 ايام مش هقدر اعمل حاجة من غزل. فالصراحة بقى عورتهم كده قبلها بيوم وحشيتهم وحطيتهم في التلاجة. وزي ما انتم شايفين بقى انا كنت قمت من بدري، زي ما قلت لكم انا كنت قايمة في اليوم ده بدري جدا. ولعت بقى على الديك البلدي كده قلت ايه قبل ما امشي. تعالوا بقى هنا الروتين ده بصوا عاوزه اقول لكم ان انا بعد العمليه باكتر من اسبوع. في الحقيقه طبعا بعد العمليه بكذا يوم انا طبعا مش عارفه اعمل اي حاجه من غزل طبعا. زرجانه وعايط ومش عايزه حد بقى يشيلها غيري انا، ومش عايزه حد يجي جنبها الا انا. في الحقيقه بقى بصوا انا يعني حاسه بتعب اقسم بالله، يعني حاسه ان عضلات جسمي كلها وجعاني. وعاوزه اقول لكم كمان ان انا بعد ما عملت الروتين ده وانا كان بقالي فتره زي ما قلت لكم اكتر من اسبوع بعد العمليه، بصوا انا عاوزه اقول لكم ان انا خلصت الروتين ده وكنت تعبانه جدا جدا. عارفين بقى لما يجيلكوا دور برد كده برشح وعطس والتهاب في الحلق، بصوا بيبقى سهل جدا. اما بقى الاصعب منه ان لما يجيلك بقى دور البرد ده في العظم. انا في الحياه بقى لي فتره زي ما قلت لكم طبعا بعد العمليه بتاعت غزل وانا تعبانه. وبعد كمان ما خلصت الروتين ده مش عارفه بقى هل هو برد مع التعب مع ايه، كنت بصوا كان عندي الم في عظمي. اللهم يعني يا رب ما يوريه لاي حد ابدا. كان عندي تعب جامد جدا جدا. انا والله بسجل لكم الفيديو غصب عني، بس طبعا انا بقى لي فتره ما نزلتش على القناه. طبعا زي ما انتوا عارفين كل ما بتنزليش فيديوهات على القناة ريتش القناة بيقع. فقلت بقى كده اقوم اسجل لكم الفيديو، وعايزة دعوة حلوة كده من كل حبايبي اللي بيحبوني اللي بيتمنوا لي الخير، ان ربنا يشفيها يا رب ويتم شفاها على خير. ويا رب هي وكل اللي زيها، ويرزق كل مشتاق يا رب اللهم امين بالذريه الصالحه، ويسعدكم ويفرحكم ويرضيكم ويرضيكم ويجعل الخير بين ايديكم وتحت رجليكم اللهم امين. زي ما انتم شايفين كده احنا طبعا بدأنا يومنا كده. دخلت بقى على الاوضه اللي احنا طبعا بننام فيها وفتحت بقى الشباك كده قلت اجدد هوا الاوضه وادخل بقى طاقه ايجابيه ونطلع بقى كل الطاقه السلبيه. وعاوزه اقول لكم بقى ان انا بصوا بحب دايما ان انا اشغل القران كده وانا بشتغل. بصي بتنسي الدنيا وما فيها، بصي بتركزي بقى مع القران زي ما انت شايفه كده. بحب بقى ايه اشغله كده واعلي الصوت بتاعه. بصي بتنسي كل حاجه بره انت بتنسيها وبتركزي طبعا مع القران وجماله.
زي ما انتم شايفين كده بقى هنا. انا كنت بقى حاطه ملايتين كده على السرير، كانوا البنات بالليل بياكلوا سندوتشات وكده بيتعشوا، وقالوا لنا يا ماما احنا عايزين ايه تعملي لنا سندوتشات، وهم بصراحه كانوا هيناموا. فالصراحه بقى كده فرشت الملايتين دول كده، قلت ايه عشان بقى لو نزلوا فتافيت من السندوتشات وكده، يعني ايه الصبح الم الملاية. انا طبعا عامله روتين عميق في الاوضه دي. طبعا انا كنت طبعا شايله بقى المراتب ومسحه تحت السراير ومروقه الدواليب، وكمان زي ما انتم عارفين طبعا انا حاطه النيش بتاعي في الاوضه دي. انا كنت غاسله النيش وكنت عامله فيها روتين عميق جدا. هنا بقى كنت كده كده هشغل الغساله العاديه، لان الصراحه كده ايه غزل بنتي عندها ترنج كده. بصوا يعني مش عاجبني، في كذا بقعة كده ولمين تراب. وانتوا عارفين ان احنا لما بنحط الغسيل في الغسالة الاوتوماتيك طبعا لازم تحطي لها، لو انت بقى عندك بقع وكده لازم تجيبي كلور الوان، وانا ما كانش عندي. فالحقيقة بقى كده كنت ناوية ان انا بقى اشغل الغسالة العادية بحيث ان انا اغسل الترنك بتاعها. فقلت بقى كده الم الدنيا كده حواليه. طبعا انا ولادي ما بينزلوش الشارع، ولا لينا كمان بتنزل الشارع. بس بقى لما بتروح الدروس بقى مثلا بتقعد على ديسك مش نظيف، بتحطي طبعا ايدها على الترابيزه طبعا اللي بيسندوا عليها وهم قاعدين، الكم بيلم بقى من التراب اللي على الديسك او على الترابيزه. زي ما انتم شايفين كده بقى ايه قلت اشغل الغساله وامسك بقى الغيار بتاع لينا كده اغسله، وكمان الم كمان الملايتين اللي كانوا عندي هنا. طبعا روقت بقى السراير، يا دوبك بقى شلت الملايات كده. طبعا انا كنت فرشه دفايات وفرشه ملايه نظيفه تحت الملايات. وطبعا زي ما انتم شايفين شغلت الغساله جنب مني. وانا طبعا من النوع طالما الغساله شغاله بعمل كل حاجه جنبيها، يعني بصوا بتابع الغساله وفي نفس الوقت بشوف شغل بيتي انا بعمل ايه. وعايزه اقولك اوعي تيجي على نفسك، يعني روقي بيتك ونضفي بيتك وخليه نضيف، وخلي اي حد يدخل بيتك تتباهي بيه وبنظافته، بس في نفس الوقت اوعي تيجي على صحتك. الحقيقة الصحة دي زي ما بيقولوا كده تاج على رؤوس الأصحاء، احنا مش بنحس بيها ولا بنعرف قيمتها عارفين غير كده لما ايه بتخستع معانا حبتين. تعالوا بقى هنا اقول لكم انا حطيت ايه. بس في الاول في ميه المسيح حطيت بقى حبه من المسحوق العادي اللي انا بغسل بيه. والحقيقه انا كنت هحط كلور ورجعت قلت لا انا هحط ايه حبه من المعطر. المعطر ده بريحه الخوخ للارضيات. حطيت بقى حبة كده، لان لو حطيت كلور وحطيت معطر الكلور بيفسد المعطر، يعني خلاص بيضيع ريحته وكأنك انت ما حطيتيش. زي ما انتم شايفين كده انا بوريكم العلبة وبوريكم ان انا فاتحة فيها فتحة صغيرة جدا عشان الريحة بتاعه المعطر ما تروحش. مسكت بقى الأوضة كده قلت امسحها. تعالوا بقى نرجع اللي احنا كنا بنقوله. احنا فعلا ما بنحسش بالصحة او بنحس بقيمة الصحة غير لما بصوا بنتعب شوية، بتأثر معانا. بصوا ساعتها الواحد فعلا بيحس ان هو عنده نعمة كبيرة وما كانش حاسس بيها. في الحقيقة الصحة دي حاجة كده يعني حافظي عليها. لان طبعا طول ما احنا كنا يعني الواحد صغير او اول ما اتجوزت انا كنت بصوا اغسل وامسح واطبخ كله في يوم واحد. في الحياة ده كله له تأثير بعد كده. طبعا انتي طبعا الاولاد وخلفة الاولاد وتربية الاولاد كل دي لها تأثير على صحتك. فطبعا حافظي عليها عشان انتي ما تتعبيش، عشان ما تحتاجيش لحد. طبعا مش هقولك ان انتي مثلا مش هتلاقي حد يعملك، لا كل واحدة ربنا يخلي لها اختها ويخلي لها امها ويخلي لها اخواتها، بس هيعملوا لك النهارده ولا بكره ولا بعده. طبعا كل واحد طبعا ربنا يعين كل واحد على حاله، كل واحده عندها بيت وكل واحده عندها اولاد. وطبعا مش كل يوم هيجوا مثلا يعملوا لك، هيعملوا لك النهارده ولا بكره ولا بعده. حافظي على صحتك، رتبي اولوياتك. لو كنت هتعملي ترتيبات مثلا في الاسبوع حافظي بصي حاولي ان انت ترتبي انا هعمل ايه، وتنظمي وقتك مع طبعا حاجات تانية كتير. اكيد ان احنا مش بنروق مثلا، يعني مثلا النهارده مثلا انا مش هعمل تنظيفات بس، اكيد ورايا اكل هعمله لاولادي، اكيد ورايا مصالح تانية بعملها. حاجات كتيرة بتتعمل ورا الكاميرا، يعني اللي انتوا بتشوفوه دول اللي هو الفيديو بتاع 10 دقايق ده، في حاجات بتتعمل بالساعات وراه. فعايزه اقولك رتبي اولوياتك زي ما قلتلك. النهارده هعمل تنظيفات، اعملي على قدك على قد مجهودك على قد صحتك. اوعي تضيعي صحتك وبعد كده تندمي وترجعي تقولي يا ريتني ويا ريت اللي جرى مكان. دي نصيحة حبيت اقولها لكم الصراحة، لان الواحد جرب
والواحد يعني بصوا عاش المراحل دي. فحبيت انصحكم نصيحة لله. زي ما انتم شايفين كده طبعا انا نظفت الاوضه ورتبتها وكنستها، وكمان مسحت بقى الاوضه. وطبعا كنت في كل الوقت ده كنت طبعا بشوف الغسيل بتاعي. هنا بقى مسحت بقى كمان الصاله، قلت بقى كده اديلها تطويقه كده بما اني بقى كنت شايله الفرش بتاعها. وزي ما انتم شايفين كده هنا بدأنا بقى كده ايه، خلصنا والحمد لله. وفرشت، وعايزه دعوه حلوه كده من قلوبكم حبايب قلبي بصلاح الحال. ربنا يصلح حالي وحالكم وحال الناس كلها يا رب، اللهم امين. زي ما انتم شايفين كده بقى فرشت بقى الارضيات. وهنا بقى كمان فرشت الاوضه. انا بهتم طبعا بفرش الاوضه دي قوي، يعني حاطه فيها موكيت عشان احنا طول فتره الشتاء زي ما قلت لكم احنا في الاوضه دي عشان ولادي وعشان البرد. زي ما انتم شايفين كده كل حاجه رتبتها وحطيتها في مكانها. وزي ما قلت لك قبل كده مش بالفرش بيوتنا مش بالفرش الهاي ولا بالفرش الفخم. اهم شيء ان يكون بيتك نظيف مرتب، اي حد يدخل بيتك يلاقيه نظيف. زي ما انتم شايفين بقى الاوضه دي بقى اللي انا بقول لكم ان ما فيش حد بيستعملها، يعني بص استعمال خفيف كده يا دوبك كده بنجيب حاجه من الدولاب، يا اما بقى بسجل فيها فيديو ليكم يعني بعيد عن دوشه ولادي، وبصلي كمان فيها برضو بعيد عن دوشه الولاد. النهارده ده بقى كان يومنا وكان روتيننا. يا رب اكون ضيفه خفيفه عليكم، ويا رب تكوني طلعتي مستفاده من الفيديو بتاعي ولو بمعلومه صغنونه قد كده. بحبكم في الله يا احلى اخوات. اسيبكم في رعايه الله وامنه. مع السلامه، مع السلامه حبايب قلبي.